حلمه أن يرى الكرملة أكثر إشعاعا. حلمه أن يرى الكرملة أكثر إشعاعا ومجمعا واسعا للإبداع. يحثني على نشر قصائدي فأجيبه: أنا لست شاعرا ولا أجيد العوم في بحور الشعر ولا اللعب على الأوزان، وأخشى السير في دروب اللغة وأزقتها كي لا يستوقفني شرطي اللغة ويصادر أدواتي البدائية، فأمنع من مداعبة الحبر ومسامرة الكلام. لي محاولات خجولة وخربشات متواضعة لا تتعدى طور المراهقة الشعرية. قبل أن يكون شاعرا وأديبا وناقدا وصحفيا، كان وما زال إنسانا مفعما بالتواضع وبالمحبة. قلت له مرة لوفائه ودعمه للأصدقاء ما قاله سعيد عقل للشاعر الروسي شلوكوف: وإنك خط كالشهامة واقف، إذا انهار ظهر الناس أنت له ظهر. الشاعر رهين أمور. أسعد الله مساءكم. شكرا لعريف الحفلة على هذا التقديم الرائع. ليس يعني اخترت منها بعض المقاطع لأنها قصيدة طويلة. جهابذة القريض. دعاني الشعر من بحري، دعاني لبحر وافر فيض المعاني، فجئت مداعبا أوطار قلبي، أجاب القلب للقاضي شكاني. هي الأيام تأتي ثم تمضي وتبقي القلب مجروحا يعاني، هي الأيام تأتي ثم تمضي وتبقي القلب مجروحا يعاني. سرقت الليل من عينيك وحدي، فجاء الليل بالقاسي رماني، وصار العشق يقلقني بهم، وبات الهم يعشقني سباني. فلا ننسى حبيبا غاب بدرا، ودمع العين يسمع في الأغاني. ورددت القصيدة بي حنين، وللخيري باقة أقحواني، فإن كان السلام بشير خير فخير السلم تحقيق الأماني. جهابذة القريض تشع سحرا من الأفكار كالسيف اليماني، هي الكلمات في اللغة استفاقت فصار الموت أهون من هواني. وبات الصبح في معنى الزهور، وأضحى الزهر في صبح المعاني، نعانق عطر كرملنا ونبني على أمجادنا مجد الزمان. في الحقيقة أنا مقطوعتي لو ما كانش هواك، أنا فكرك ملاك وحبيتك، لكن ما بقولش تقول لا. طب أنت ما تقولش لحد وأنا هفضل أحبك، بحبك أنت يا قلبي أنت، أحلف لك ما تصدقش، أحلف لك والله وكمان والله، أنا وإنت وبس، أنا وإنت لوحدنا، أنا وإنت والحب كفاية علينا. مش كفاية؟ اسأل الفجر والغروب، اسأل الشمس والقمر، وإن عدت يا يوم مولدي زي النهاردة لكتب عوراق الشجر حكاية غرامي، والدمع على الخدود سطرين، في سطر تقولي راحوا فين وفي سطر تقولي ليه نسيين، وإحنا نقول لا يا فريد مش نسينك، مش نسينك. بدي أضحكه، هاي مقطوعة بتضحك. دائما في عيد العشاق نحن يعني شعراء أنت كالقمر وأنت كذا، فأنا كتبت في أسلوب آخر قصيدي قصيري فيها روح الكوميديا. في عيد العشاق: يا ويلي بعيد العشاق ما حست إني مشتاق،
ما طبخت شقفة لحمي ولا حضرت لي مراق يا ويلي بعيد العشاق. لما جا يوم عيدي قعدت عني بعيدي، ما خلت نفسي سعيدي، ولما حد لي بالطلاق يا ويلي بعيد العشاق. بعيوني دايما أعطيها وبإحساسي أراعيها، وبطلب ربي يحميها ويخلي وجهها براق يا ويلي بعيد العشاق. بس كل مرة هي بتطمع ولا كلمة بدها تسمع، صوتها بينقر كالمدفع بتخبى مثل السراق يا ويلي بعيد العشاق. أفرش لها رمش مخدي تنظر لي وهي محتدي، وجهي يضحك تتهدي، وجهها حامض كالسماق يا ويلي بعيد العشاق. تبتلها بدمعي قصيدي ظلت معي عنيدي، طبختلها كيلو عصيدي طلبت أشويلها معلاق يا ويلي بعيد العشاق. هديتها سوارة ذهبي وخفيت بصدري غضبي، قالت لي تسلم حبي وقلبها صفة والله وراق يا ويلي بعيد العشاق. نصيحة إلكو يا عشاق، لا تهدوا حيالله وراق، اهدوا قلوب مفتوحة تنسوا شو معنى الفراق يا ويلي بعيد العشاق. مستشار المنظمة للقاءات الأدباء من دول العالم، أصدر دواوين شعر بالعبرية، لديه ديوان جاهز للنشر بلغتنا العربية. أعترف أمامكم أنه أدهشني عندما ألقى على مسامعي بصوته الإذاعي بعض القصائد، الشاعر نبيل نصر الدين. حوالي 80 قصيدة باللغة العربية متواجد وأنا أكتب على مدار أكثر من سنة في موقع راية التوحيد في دمشق. هواجس الروح في حنايا روحي تهب نسائم غريبة، تلوح لي بإشراقات قديمة، تظهر وتختفي دون إنذار، مخترقة أحلامي ويقظتي بلا اعتذار. أسافر بمخيلتي معها، أزور أرضا تربتها سوداء وحجارتها بازلتية، قربها قرية جبلية على المنحدر منها مبنية، في ثرى حوران هناك لي دار. الآن أتذكر اسمي ورسمي، سيفي وفرسي، رحلت وهاجا كالبرق تاركا بيتي وربعي، جئت من جبلي إلى هنا في جبلي، الآن أتذكر اسمي ورسمي، سيفي وفرسي، رحلت وهاجا كالبرق تاركا بيتي وربعي، جئت من جبلي إلى هنا في جبلي، ثوب جديد في ثاني مسار. قالوا الفجر رندح وطالع من مجاله، قالوا الفجر رندح وطالع من مجاله، بكير فتح شو غير احواله، لوح لأول ضو بلش ينفطم، مشلوح مثل الصوت من حاله، يعزف بنهدة صبح عخيط العتم، شو سلطن ومن لحن قباله، يمكن شي هزة وتر بريشة نجم، ويمكن صدح حسون مواله، ويمكن بغفلة نوم عبساط الحلم عنب شبرقة شعب عباله. مسك الختام مع الشاعر الغريب حسون حسون. من غلة المخزون ونحرر النهدي الغفت فينا، نجدي تعب عالشعر حتى يكون نسمة الفل وعصفة الكينة،
وبلش فهيم يعصور الليمون تيظل كاس الفكر يسقينا، وهيامنا جادت شعر موزون كل ما تقولوا عم تبكينا، وبقيت يا عمي مجيد عيون من جفنها تكحل ابن سينا، ومسرور من طلة نبيل بكون الخلق بلغات كثار يحكينا، ويا حسين بين الشكل والمضمون خطواتنا انتو انا مشينا. قلوا ليوسف بيك من حسون يا ابو كمال ويا مربينا، مهما تختير شجرة الزيتون بدها الموني تظل تعطينا. يا حسين بين الشكل والمضمون خطواتنا انتو انا مشينا. قلوا ليوسف بيك من حسون يا ابو كمال ويا مربينا، مهما تختير شجرة الزيتون بدها المون تظل تعطينا. قلبك بقي عهد الطفولة يصون، روحك بلابل عم تصحينا، وبكرة عند منشيب دام نهون خذنا على جناح الصبا لبعيد، ومثلك شباب صغار خلينا. ومن 19 سنة بحارة أبو إبراهيم خلقت عشفحة أهل طفلي صغيورة، ومن كثر بسط الأهل عملولها مراسيم بحفلي ملاني دفوا أطفال مسرورة. بي وأمي وأنا رحنا سوا معازيم، وعمري 3 كنت والروح محرورة، شفت المهرج أتى ومصور التصميم، وقفت حد البنت وطلعت في الصورة. حلوي وملاني صلاة مرقتي شدى وتنسيم، وواقف ع حف الدرب منتظر أمورة، بمطعم بعنتر صرت بيعك الآيس كريم، واقشع شفافك عسل على العسل معصورة. كبرتي كبرتي وصرتي تجي ع مطعم إبراهيم، معكي صبايا الغزل بالورد مغمورة، واقعد قبالك صنم حط العيون وقيم، سهيان ناس الشغل والناس مقهورة. وساعة ما عمرك بدي من الخلية ويتعتين، ومتبوع يرفض شخص تيقول مجبورة، جيتي لعندي بغضب بدك السيم مقيم، عفتي نسور الهوى اللي غزو عصفورة، عطفي عليك اكتسى والسيم رايد قيم، وما بين لمسة ظفر وطيوب منثورة، تخيلت قلبي سكن مثله بصدرك سيم، سكنت كمام الورد بخيال طنورة. غبتي فصول السنة لا خبر لا تقييم، وصارت ذنوب المضت على الهجر مغفورة، تغير قياس الزمن فيي والمفاهيم، والكان عادي اغترب تختلفت الصورة، صفيت كل ما شفت وجه البدور يهيم، شوفك بظل العتم بالنجم بلورة، وريم الصحاري انركض شوفك بخصر الريم، وصوتك بقلب سمع لو بكت شحرورة. وركبت حكم القدر مع لجنة التحكيم، رحال صار لي عمر عم بقطع جسورة، وتارك هموم الجرح ومشاعر التحطيم، وقصة صبانا البكر للبشر أسطورة، وبكرا نلان الصخر وتغير الإقليم، روحي قريلي كتب بالمدن منشورة، ومن حفل فيه الصبا خصص لك التكريم، شوفين كأنه الزمن خلال مصورة. شكرا. أشكر الحضور الكريم.